ثم ماذا يا سيدي؟ ثم يخرج الحسني الفتى الصبيح من نحو الديلم يصيح بصوت فصيح: يا آل أحمد، أجيبوا الملهوف والمنادي من حول الضريح، فتجيبه كنوز الله بالطاقات كنوزا. وأي كنوز؟ ليست من فضة ولا من ذهب، بل هي رجال كزبر الحديد، كأني أنظر إليهم على البراذين الشهب في أيديهم الحراب، يتعاوون شوقا للحرب كما تتعاوى الذئاب. أميرهم رجل من تميم يقال له شعيب بن صالح، فيقبل الحسني إليهم وجهه كدارة البدر، يريع الناس جمالا أنيقا، فيعفي على أثر الظلمة، فيأخذ بسيفه الكبير والصغير والعظيم والوضيع، ثم يسير بتلك الرايات كلها حتى يرد الكوفة، وقد صفى أكثر الأرض فيجعلها معقلا. ويتصل به وبأصحابه خبر المهدي عليه السلام، فيقولون: يا ابن رسول الله، من هذا الذي نزل بساحتنا؟ فيقول: أخرجوا بنا إليه حتى ننظره من هو وما يريد. وهو والله يعلم أنه المهدي، وأنه يعرفه، وأنه لم يرد بذلك الأمر إلا له. فيخرج الحسني في أمر عظيم بين يديه 4000 رجل، وفي أعناقهم المصاحف، وعلى ظهورهم المسوح الشعر، يقال لهم الزيدية. فيقبل الحسني حتى ينزل بالقرب من المهدي، ثم يقول الرجل لأصحابه: اسألوا عن هذا الرجل من هو وما يريد. فيخرج بعض أصحاب الحسني إلى عسكر المهدي ويقول: يا أيها العسكر الجميل، من أنتم حياكم الله، ومن صاحبكم هذا، وما تريدون؟ فيقول له أصحاب المهدي: هذا ولي الله مهدي آل محمد، ونحن أنصاره من الملائكة والإنس والجن. فيقول أصحاب الحسني: يا سيدنا، ما تسمع ما يقول هؤلاء في صاحبهم؟ فيقول الحسني: خلوا بيني وبين القوم، فأنا هل أتيت على هذا إلا حتى أنظر وينظروا. فيخرج الحسني من عسكره، ويخرج المهدي عليه السلام، ويقفان بين العسكرين. فيقول له الحسني: إن كنت مهدي آل محمد، فأين هراوة جدك رسول الله صلى الله عليه وآله، وخاتمه وبردته ودرعه الفاضل، وعمامته السحاب، وفرسه البرقوع، وناقته العضباء، وبغلته الدلدل، وحماره اليعفور، ونجيبه البراق، وتاجه السني، والمصحف الذي جمعه أمير المؤمنين عليه السلام بغير تغيير ولا تبديل. فيحضر له السفط الذي فيه جميع ما طلبه، أنه كان كله في السفط، وتركات جميع النبيين حتى عصى آدم ونوح عليهما السلام، وتركة هود وصالح عليهما السلام، ومجموع إبراهيم عليه السلام، وصاع يوسف، ومكيال شعيب وميزانه، وعصا موسى وتابوته الذي فيه بقية ما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، ودرع داود وخاتمه، وخاتم سليمان وتاجه، ورحل عيسى وميراث النبيين والمرسلين عليهم السلام في ذلك السفط. وعند ذلك يقول الحسني: يا ابن رسول الله، أسألك أن تغرز هراوة رسول الله صلى الله عليه وآله في هذا الحجر الصلد، وتسأل الله أن ينبتها فيه، ولا يريد بذلك إلا أن يري أصحابه فضل المهدي عليه السلام حتى يطيعوه ويبايعوه. ويأخذ المهدي الهراوة فيغرزها فتنبت فتعلو وتفرع وتورق،
حتى تظل عسكر الحسني، فيقول الحسني: الله أكبر يا ابن رسول الله، مد يدك حتى أبايعك. فيبايعه الحسني وسائر عسكره، إلا 40,000 أصحاب المصاحف المعروفون بالزيدية، فإنهم يقولون: ما هذا إلا سحر عظيم. فيختلط العسكران، فيقبل المهدي عليه السلام على الطائفة المنحرفة، فيعظهم ويدعوهم 3 أيام، فلا يزدادون إلا طغيانا وكفرا، فيأمر بقتلهم فيقتلون جميعا، كأني أنظر إليهم وقد ذبحوا على مصاحفهم وتمرغوا بدمائهم. فيقبل بعض أصحاب المهدي لأخذ تلك المصاحف، فيقول لهم المهدي: دعوها تكون عليهم حسرة، كما بدلوها وغيروها ولم يعملوا بما فيها. يا مولاي، ثم ماذا يصنع المهدي؟ ثم تثور رجاله إلى سرايا السفياني بدمشق، فيأخذوه ويذبحونه على الصخرة